يا رب تكونوا بخير. تعالى انت راح نتحمس. مشتريات لفلوا يا سيف من هنا. مشتريات يا جماعه. واخيرا نزلت وجبت الحاجات اللي هي كانت ناقصانا، والديكوريشن اخيرا بتاع اوضه البرنسيسه. وجبت شويه حاجات جمله، خدوا بالكم في حاجات انا شاريها جمله، وهعرفكم الاماكن منين وهعرفكم الاسعار. النهارده في مفاجآت كتير حلوه قوي ليكم. اوكي يلا حطوا لايك ويلا بينا نبتدي نشوف المشتريات. يا جماعه الشنط دي سودا لان دي شنط من محلات الجمله. اوكي اول لعبه ده اسمه ايه يا سدن؟ هاجي واجي. اوكي هاجي واجي ده بينور زي ما انتم شايفين كده، ورجليه بتتشد كده، وايديه بتتشد كده، ورجله بتتشد كده، وايده بتتشد كده. ده سعره جمله 20 جنيه. اوكي جمله مش قطاعي، ممكن تلاقوه في محلات القطاعي اغلى بكتير طبعا. اوكي في الاخر خالص هقول لكم انا جايبه الحاجات دي منين. ده اول حاجه ب 20 جنيه، وطبعا دي بتتضم تاني. اوكي اهي، وممكن يتعلق في العربيه، يعني هو في علقه اصلا في راسه من فوق بيتعلق في عربيات، ممكن حد يعلقه في العربيه، طبعا مقفول مش مفتوح اهو كده. اوكي ده شكله لما بيتضم. دي اول حاجه. تاني حاجه الكوره الحلوه دي، وفي كوره تاني. الكوره دي سعرها جمله 9 جنيه. اوكي عايزه اقول لكم هي جامده جدا، يعني بصوا اهو انا دايسه عليها بكل قوتي. ودي برضو جبت 2، واحده لسيف وواحده لسيم. وانا الكوره دي جملتها 9 جنيه. اتفضل اديله نزله اديها. خد دي يلا. اوكي والعربيات الحلوه بتاعت سيم دي جملتها خد يا سيدي 22 جنيه. دول 5 عربيات ب 22 جنيه. 5 عربيات. واللعبه دي اللي هي الالوان جايباها لسيمو، دي بتتفضى. دي العاب ذكيه. عايزها دي العاب ذكيه اللي هو يرتب الالوان ويحفظ الالوان. هي زي حامل كده، اكيد كلكم عارفينها، بتتفضى الدواير دي وبيقعد هو يركبها بايده. دي جملتها 12 جنيه. اتفضل خد اهي. خد يا سيم. الله سيبها له كده ما تفتحهاش عشان هيدخلها تحت الكاميرا. البطه دي يا جماعه سيمو عمال يبوسها من بقها من ساعه ما جت وهو بيبوسها من بقها. دي جملتها دي هو اسم دي هو خد خد شكلها مخيفه. هو بيحبها. دي يا جماعه جملتها 22 جنيه. هل جبت منها جمله؟ جبت كله جمله. ليه يا ماما؟ ما احنا فضيناهم. في كذا واحده منها صح؟ لا هي واحده، هو شبط فيها. بس سيمو كان معايا وانا بشتري الحاجات دي. والقطار ده ايه ده؟ هو اتفك ليه؟ دي ورقته بس معرفش ايه اللي قطعه. مين اللي فتحه؟ خليها ركبه. اهي المراكب سنة. عايزه اقول لكم يا جماعه الحاجات دي اللي هي اللي بتتباع في محلات الالعاب اللي احنا بنشتريها اصلا غاليه، فاهمين؟ يعني الحاجات دي بيبيعوها للناس اللي هتفتح بزانس وحاجات زي كده. ايوه الله. بصوا يا جماعه الله دي عربيه مطافي، مش عارفه هي حلوه. لا هي بتمشي بس كده ما بتتجرش. اوكي وبتقصر وبتطول. اديها له يلعب بيها. نزلها له. دي يا جماعه عربيه المطافي دي جملتها كام؟ اللهم صل على النبي. 21 جنيه. 21 جنيه. اوكي والمطبخ الكيوت بتاع مين؟ المطبخ الكيوت بتاع سدونه دي او ادوات الطبخ دي ب 22 جنيه جمله. اوكي عجبتني بجد. خدي خليها معايا. تليفون في حاجه عينها على جنب دلوقتي. وده تليفون لسيمو عشان بيمسك التليفون ويقعد يقول اللي هو الو يعني. ده تليفون بتاع سيمو. كده في بطاريات؟ المفروض. واكيد في فولدر. هي ممكن لما
اوه مرحبا. بيرحب بيا. بصوا يا جماعه، ده تليفون بيعمل موسيقى اهو. بصوا مع السلامه. خلاص خلاص خلاص. دوري وخلص يا ربي. التليفون ده يا جماعه جملته كام؟ 32 جنيه سعر الجمله بتاعه بالحجاره. ايه؟ لا 32. انا كان ليا باقي مامي كيف بالحجاره بتاعته. شوف غطا الحجاره يا سيف، مش عايز يدخل جوه. خلاص ده كده جملته 32 جنيه بالحجاره بتاعته. ده اول كيس فاضي. هاتي لا خلينا في الالعاب. دخلت. طيب خلي دول دلوقتي. هاتي الشنطه دي فيها ايه؟ يلا دي فيها طب خلي الهدوم والحاجه دلوقتي. هاتي الكيس الكبير ده. هاتي يا سيف تعالى. سيمو عمال اديهوله اديهوله. هاتي الكيس ده. دي تقيلة. بيرقص يا ماما. ودي يا جماعه عجله. اوكي بتمشي كده على الارض بس. دي يا جماعه عجله جايباها لسيمو اللي هو يمشي بيها على الارض. اوكي بصوا بتتحرك على البلاط. دي بكام؟ ب 10 جنيه. ب 10 ولا ب 15 صح؟ دي جملتها 15 انا فاكره دي جملتها 15. اوكي على فكره يا جماعه خامات الالعاب دي كويسه جدا. وده مزلاج بتاع سيف اللي هو بيركب عليه برجليه ويمشي كده. اوكي ده جملته 110. استحاله تلاقوه بالسعر ده في محلات اطفال، استحاله. خشب جامد. سيف جربه وركب عليه. خدوا يا سيف وجربه كده في الطرقه. روح جربه بقى في الطرقه، العب بيه. اوعى تقع. ودي اللي هي البولينج بول. دول كورتين ستة اللي هما بيترصوا جنب بعض ويتحدفوا. قلت برضو يبقى سيم وسادة يلعبوا بيهم. دي ب 24 جنيه جملة. ودي السلم والتعبان عشان نبقى نلعب انا وولادي واحكم عليهم ونعمل تحدي عليهم. دي ب 12 جنيه جملة او يمكن ب 10. ممكن تديني البطة دي يا ماما؟ لا عشان الصوت في الفيديو. دي ب 12 جنيه جملة. اوكي دي علبة التليفون انتوا دخلتوها تاني. وده جملته 8 جنيه. اوكي ده شاكوش عشان اللي يضايقني اروح مدياله. على فكرة هو ما بيوجعش. انا جايبة حاجات تصدعني يا جماعة. والعربية دي كبيرة. دي الجيب. بصوا مكتوب عليها جيب. دي جملتها 24 جنيه. اوكي بصوا العربية. دي دوج. بصوا عاملة ازاي اهي. هتوقع الحاجة اهي. اوكي ايه تاني؟ ده تبع قسم الزراعة. مامي الصامولة مامي التانية مطرح بتاعت البتاع. شفت كويس انك خليت. بصوا يا جماعه اللي هنخش دلوقتي على قسم الدباديب. الدباديب دي في اوضه سدونه وسيمو. البوبي ده جملته 34 جنيه. اوكي هنجيب بقى الكيس التقيل ده عشان ايه؟ ده كيس. واو سدن هتتصدم دلوقتي. مامي سيمور بيحب العربيات قوي قوي. ايه ده جملته ده اللي هو اسمه ايه؟ يونيكورن. يونيكورن ده جملته 34 جنيه. سيمو بيب بيب. وده جملته 55 جنيه. ده اللي هو مارد وشوشي شركة المرعبين. عايزة اقول لكم الماتيريال بتاعته تحفة قوي. شبه سيمو. وده جملته 170 جنيه. ده اللي سدن عايزة تحضنه وهي نايمة بالليل. قالت لي هاتي لي تيدي بير عشان اخده في حضني وانا نايمة بالليل.
اللي هو بيجيب لها سويت دريمز، يعني احلام سعيده. اوكي، ده بتاع سدن، ده جملته 170 جنيه. طبعا ده بيتباع في المحلات بره ما يقلش عن 350 جنيه. الماركات. والعروسه دي جملتها 80 جنيه اهي. دي ما بتعملش اي حاجه، هي كده بس. كلهم عاجبني. وميكي ماوس دي جملتها ميكي ماوس دي جملتها 34 جنيه. وسنفور ده جملته 55 جنيه. لا ده 34، ده 34 عشان في حاجات جملتها 55 اللي هو زي ده، وده 34. والفيل ابو زلومه ده بتاع سيمو، ده جملته 34 جنيه. والكروكودايل ده جملته 34 جنيه، ده السيمو برضه. غمضي عيني، غمضي عيني، فتحي. استني هوريها لهم واديها لك. بصوا يا جماعه، دي عروسه بتنور وتغني، جملتها 85 جنيه. اهي هنطلع من الكيس اهي، جملتها 85 جنيه. خدي يا سوسو. وده الهاجي واجي لا بتاع، ده سونيك. ده سونيك، ده سونيك برضو نفس التاني بتاع ما خدتش واحد. ده بتاع سامح. انا جايبه واحد لسيف، واحد لسامح، وواحد لسدن، وواحد لسيمون. ده سونيك، ده برضو ب20 جنيه جمله. ودي اخر حاجه معانا، رول اللي هو بتاع الاكل يا جماعه، بتاع السفره. بدل ما بنفرش مشمع بلاستيك، الرول ده بيتقطع منه، يعني هو متقسم، بيتقطع مشمع، بنيجي ناكل نفرشه، وبعد الاكل بيتشال يترمي على طول. ده سعره 55 جنيه. ده كيلو. اوكي، سعره 55 جنيه جمله برضو كيلو، جايباه عشان الاكل. في ايه تاني؟ تعالي يا سيف شوف في لعب تاني. في شنطة لعبة اهي. دي ايه؟ فتحنا محل ألعاب. خد سيمو خد. لا دي قلت خلاص سعرها. تعالي نحط تحت. ماشي. هو ده بتاع مين؟ الأحمر ده بتاع سيف ولا سامح؟ طب اديه لسامح. عايزه بينور يا جماعة. وده بتاع سدن صح؟ لا ده واخده بينك. مش واخده بينك؟ ده برضو ب20 بينور. ده بتاع سيمو بقى. الاولاني اللي انا وريته لكم فين؟ سيمو خدوا الاولاني، اول واحد مش موجود هنا. مش موجود. ده اول واحد، ده اول واحد بتاع سيمو، ده بتاع سيف. اوكي، وده واللي خدوا سيف بتاع سامح. هاتوا كده يا سيف، هاتوا كده. وده بتاع سدن البينك. بصوا ده البينك، ده بتاع سدن، ده بتاع سيمو، وده بتاع سيف، وده بتاع سدن، وده بتاع سامح. سامح حط كل واحد. مامي بيبي نام. اوكي، الواحد ب20. ده كده. مامي بيبي نامت كده الالعاب يا جماعه خلصت. دي بقى المفاجاه لسوسو. طلبت مني يا جماعه ان هي تعمل راسته. شكلها حلو. جبت لها راسته، لقيتها برضو بتتباع بسعر الجمله ب150. ده دبل ضفرتين في بعض عشان اعمل لسوسو راسته. ممكن تلم الشنط اللي تحت رجلي دي في قلب بعضها. الناس يا جماعه اللي بتقعد تقول انت لما بتجيبي مشتريات تطوحي الشنط حواليكي وتبهدلي الارض، انا بفرجكم على الحاجه وفي الاخر بحط الشنط في الارض عشان مش هقعد الم في الفيديو ووقت الفيديو يطول. بعد الفيديو ما بيخلص بيلم او حد من ولادي بيلم جنبي. مش قصه ان انا بزبل الدنيا. وبعدين دي شنط جديده محطوط فيها حاجات جديده، فهو ده المغزى. مش المغزى ان انا اقعد ابعزق. وبعدين انا طبيعتي كده، ما ببقى بفرج حد حاجه بفتح واحط الشنط حواليا او برميها حواليا، مش هتفرق، فاهمين؟ بس فدي ملحوظه بس حبيت اقولها.
بالنسبه بقى التحف بتاعت سوسو، انا هجيلكوا او نقعد على الكرسي ده عشان افرجكم. في تحفه كده يوتيوبر ماسكين كاميرا هتتحط عندها على التسريح. ان شاء الله هنعمل فيديو ترتيب ديكور اوضه سدن مع بعض ونرتب التحفه. بس دول عشان تفهموهم لازم ارصهم لكم كده. ايه ده؟ اهو بصوا يقعدوا عليه. بصوا يا جماعه، هي بتبقى عرايس قاعده كده ورجليها نازله ماسكين كاميرات. اوكي اهو، هو ده شكله. بيبقوا عرايس قاعدين كده، بصوا ماسكه الكاميرا في ايديها، وده برضو بيصور، وده ماسك كتاب، وده ماسك علم. هما دول شكلهم. دول سعرهم 75 جنيه جمله. اوكي، جبتهم لها للتسريحه بتاعتها اهو يا سوسو. حلوين؟ ايه رايك؟ يوتيوبر. بصي سدن هي ماسكه الكاميرا وبتصور. دي برنسس سدن. دول جملتهم يا جماعه 75 جنيه. اوكي، وفي تحفه تانيه. في ايه؟ تحفه تاني. اوكي، دي يا جماعه سعرها 100 وكام؟ 155 جمله. دي برضو جايبها لها للتسريحه، بتعمل ميوزك وبتعمل نور عشان احطها لها على التسريحه بتاعتها. اوكي، في الماظه هنا كده بتتحط كده. فين النور؟ اهي بصوا، هي بتتلف كده بزنبلة اهي. بصوا بتفضل تلف وتنور. ثواني اطفي النور كده يا سامح اللي فوقيه. اطفي النورين كده نجفة. بصوا بقى النور بتاعها، بصوا بتعمل انوار ازاي. هحطها لها بقى على التسريحه عشان لما تيجي تنام بالليل تشغلها وتعمل لها موسيقى اهي. بتتلف كده، بنمسك الدايره اللي تحت ونلفها كده. اوكي، دي جملتها 155 او 150 في الحدود دي. خلاص، والعلبه بتاعتها اهي. حطها في علبتها بقى عشان سيمو لو شافها هيقلعها الفستان بتاعها ويشوهها. هي شبه سردونه. سيمو في ايه تاني؟ طيب بصوا بقى يا حلوين، الناس كلها شوف كده الكاميرا مظبوطه يا سمسم. الناس كلها قالت لي يا رحاب انتي محتاجه براويز، واحد هنا وواحد هنا وعندك في الاوضه. بيني وبينكم انا ما بحبش جو البراويز. ليه بقى؟ دق مسامير وتخريم في الحيط وحاجه ايه مش حلوه. فانا يعني قابلت حاجه كده في سكتي عجبتني بصراحه، وقلت تغنينا عن البراويز وهتعمل منظر جمالي رائع. بالنسبه للحته دي بتقولوا عايزين مرايه يا جماعه، السفره ليها مرايه، بس لما جابوا لي اوضه السفره كانوا ناسيينها، فما اتكلمت فيها قال لي حاضر هفصلها لك، معلش اتنست. اوكي، ففي قطعه هتيجي هنا مرايه هي تكمله لاوضه السفره، هي اتنست تيجي، ففي هنا مرايه. الحيطه دي هيبقى عليها حاجه. ايه بقى الحاجه؟ وطبعا ده هنعمله مع بعض في الفيديو. بصوا شايفين الاستيكرات دي؟ شايفين الشكل ده؟ ده ستيكر بيتحط على الحيطه زي برواز، بس لزق مش برواز، مش دق في الحيطه، مش مسامير. فانا جبت الاستيكرات دي. اوكي، ده اول واحد، ده جايباه للمطبخ. اوكي ايوه معلش مش هقلب، لما تلاقي حاجه مش هقلبها اقول لازم. ده للمطبخ. اوكي، ودي لاوضه سدن، ودي للغرفه عندي او للركنه، لسه ما رتبتهمش يعني. ودي فازه تانية، ودي فراشات برضو يعني هدخلها في الاستيكرات.
المهم يا جماعه دول 6 يعتبر نص دسته، الدسته 12. الستة دول جبتهم ب 160 جنيه. اوكي جمله ب 160 جنيه جمله. خلاص لو حد راح اشترى من دول، الراجل بيبيع جمله وبيبيع قطاعي، فانت لو هتشتري واحده هيديها لك بالسعر القطاعي. هي الواحده قطاعي بتتباع ب 30 جنيه، بالجمله بتتباع ب 27 جنيه ونص. فانا قلت له انا هاخد اكتر من واحده، قلت له الاول هاخد ربع دسته، راح باصص لي وضحك وقال لي ايه مفيش حاجه اسمها ربع دسته، اقل حاجه نص دسته. فانا خدت السته ب 160 جنيه يعتبر جمله. فانت لو هتروحي اشتري 6 وممكن تقسميهم بينك وبين حد عشان تاخديهم بسعر الجمله. اوكي دول سعرهم 6 160 جنيه. خلاص اوكي نخش بقى على المشتريات بتاعت سامح وسيف. دي دستة شرابات كوتونيل برضو جملة اهي، كوتون او كوتونيل. دي جايباهم 12 دستة ب 80 جنيه دستة شرابات اوكي. خلاص وده بتاع مين؟ انا بحب السويترات. سمسم. الهودي ده يا جماعة سعره 150 جنيه. اوكي محلات جملة برضو في نفس المكان اللي كنت فيه اهو. ريحته فظيعة يا سامي. حلو الوش. ريحته جديد مش عارفه يا سيف. هو سيف طبعا كان معايا. جبت له البروفال ده سعره 160. كام يا سيف؟ لا 125 صح؟ مش فاكر. ده كان سعره تقريبا 125. ده بروفال شكلي ده سيف. وده واحد تاني. طبعا هتقولي لي جبتي سيف 2 وسامح 1، لان ده الوحيد اللي قابلني مقاس سامح. وده برضو السيف ده سعره 125 برضو. خد يا سيف يلا طبقوا ودخلوا دلابك وخد الشرابات دي. فضي اللزقه دي، شيل الكراتين اللي جوه ورصها في اللي جوه. بقى معاكم 12 شراب، محدش يسرق شرابات. حاجه بتسرق شراباتنا. انا اللي بتفضحني. شايفين يا جماعه؟ طب يلا تعالوا لموا الشنط. اوكي اللي بعده يا جماعه انا جبت فوط. واخيرا وليس اخرا دي ايه دي؟ ده دبل فيس جبته عشان بحتاجه في اللزق. ساعه ما قلت لكم الفروع اللي هي بتاعت الليد دي خلص وكنت عايزه الزق حاجات، فجبته الدبل فيس. جايباها هناك بسعر الجمله 25 جنيه. جبت 2 ب 50. اوكي بصي عملتي دبل سيف دبل سيف دبل فيس شفاف. دبل فيس شفاف ده اللي بيلزق اكتر، الابيض مش بيلزق اهو. الشفاف ب 25 ها؟ لا هو شفاف. البقره اللي لونها احمر. اوكي ويا جماعه الخير الفوط دي بشاكير. طبعا الحاجه اللي كنت ناسياها ومحدش فيكو يا فانزاتي يا حبيباتي فكرني فيها في الكومنتات. الفوط. لا الفوط محدش خالص لا على الفيسبوك ولا على اليوتيوب قال لي يا رحاب انت نسيتي تجيبي فوط. انا اشتريت فوط. اوكي اول ما شفتها بصراحه افتكرتها. احنا كان عندنا 3 فوط هنا كانت جايه في شنط الولاد فكنا بنستخدمهم، فانا مش في دماغي خالص الموضوع. فلما حد من الولاد بيخش يستحمى بيستعملوا فوطه اللي هي الصغنونه دي، فانا جبت لهم بشاكير. اول واحد سامح قولي كده عايز انهي واحد؟ عايزه ازرق. ازرق. اوكي طب شوف بقيه الالوان مكتوب عليه بومه. انا جبت لكل واحد بشكير. سدن عندها فوطه اللي هي فوطه باربي اللي هي بتتلبس بكابتشو دي عندها، عشان كده ما جبتلهاش بشكير. عايز انهي لون؟ انا هاخد اخضر. انا ازرق. اخضر ده؟ طب ده مش مكتوب عليه، انا جايبه لكم اللي مكتوب عليه بومه. يا ده يا ده. انا عايزه اخد الابيض. اوكي طيب ده بشكير يا جماعه سعره 55 جنيه. بصوا طوله. تعالى فوق في الناحيه الثانيه اللي هو يستحموا ويتلفوا ويتكلفتوا بيه. امسك كده قصادي افرد. ايه ده؟ ده متر ده ولا ايه؟ بصوا يا جماعه اعملوا كده وقفوا. كل دي ده سعره 55 جنيه. اوكي هنعمل كل ده جمله. جبت لكل واحد بشكير. ده بتاع سامح. لا ده بتاعي. هو اللي اختاره. خد انت ده. لا انا عايز اهو ده. انت عايز ده؟ انا بحسبك اخترت الازرق عشان انت في الاول قلت ازرق. طيب ده بتاع سيف برضو سعره 55. امسك يا سيف. امسك كده.
اهو يا جماعه. دي بطانية دي. ده البشكير التاني بتاع سيف. بتاع سامح. بتاع سامح. لخبطتوني. ودول زيهم بالظبط ليا انا. اوكي لاختي انا بقى. ماشي، واحد لسدن. هندي لسدن واحد يا جماعه. سدن او سيمو، يعني سدن عندها. ده بتاعي انا برضو سعره 55 جمله. وده بتاع سدن، وهو بقى عشان ما استخدمش. هما كده كده هنغسلهم يعني. قبل ما استخدمهم هغسلهم فهنفتحهم واوريه لكم بالمره، واخدهم بعد الفيديو على طول على الغساله. اهو. ده التالت. الرابع. اوكي. حد يجي يلم الاكياس. الحياه بقت اكياس. طيب. ودول 12 فوطه وش صغيرين. دي بشاكير للحموم، اللي هو لو حد داخل يستحمى ياخد بشكيره معاه. اوكي. دي بقى الفوط اللي هي للحموم، لما ناكل نغسل ايدينا بننشف في ايه، نصحى الصبح نغسل وشنا بننشف في ايه، هي دي. ايوه انا افتكرت دي سعر الفوطه 30 جنيه. انا افتكرت الفوطه تبقى بالحجم ده. اوكي. أهي. لا دي فوطه، ده بشكير للحموم. يعني لو انت داخل تستحمى وعايز تتنشف بتتلف فيه. مش فوطه؟ مش اسمها فوطه؟ هو فوطه برضو، فوطه، بس احنا بنقول عليه بشكير. يفرق يعني الصغيره دي بتبقى فوطه، الكبير بيقولوا عليه بشكير. بس احنا عشان طول عمرنا بنقول فوطه وانتم ما كنتوش تعرفوا الفرق ما بين الاثنين، فعشان كده الكلمه جديده عليك. فهم؟ دي يا جماعه فوط. الواحده ب 30. جبت 12 اهو. هفردهم لكم لان كلهم كده كده هيتغسلوا وبعدين ابقى اطبقهم. ده شكلهم. اوكي. دي الواحده ب 30 جنيه جمله اهو. جبت جميع الالوان بتاعتها. 12 ولا 6؟ دول 6. 1 2 3 4 5 6. دول 6 نص دستة. اوكي. وقريب جدا برضو هجيب ملايات، بس هجيبها استيك عشان احنا كل سرير يعتبر ليه طقمين ملايه، بس ان شاء الله الملايات الجايه هتبقى استيك. مش كده بقك خلاص. دي كده الفوط والبشاكير. في شنط تانية سادن عندي؟ لا بس كده يا حلوين. رجليا اتزنت في الكرسي وخلصت المشتريات. واخيرا وليس اخرا، انا قلت قوموا لموا الاكياس كام مره. كام مره. ايه ده بحر. بحر. العروسه دي عايزه تطفي عشان الحجاره بتاعتها. بنطفيها منين بقى؟ ليها كوبس كده اهي كده اتطفت. خليها جوه عشان تيجي. ده بتاعت العروسه. اخر حاجه يا حلوين. يا ترى ايه هي؟ يا ترى ايه هي؟ يلا ركبوا يا سامح. تعالى يا سيمو. جبت الحصان ده لسيمو المسمسم اللي قاعد بيلعب. بصوا اصطاد لعب وقاعد بيلعب بيها، شايفين؟ عشان كده انتم مش سامعين صوته في الفيديو. بيحب العربيات قوي يا ماما. ما انا عشان كده جبت له كذا واحده. يلا يا سيمو قول هي. هو عايز كان امبارح قاعد عليه وعمال يتمرجح ويقول هي ويتمرجح بيه. يلا هي. هو بيحب العربيات. هو عشان شاف العربيات. حلو. ده يا جماعه الحصان ده جملته 190 جنيه. اوكي. جبته لسيمو. امبارح كان راكب عليه وعمال يتمرجح ويقول هي وكان مبسوط قوي. تعالى يا سيمو، تعالى اوريهم وانت راكب الحصان. تعالى بص تعالى. الله هنركب الحصان. بعدني. يلا يلا يا سنة سقفيله. لا مش عايز. خلاص يا جماعه مفيش امل عشان هو شايف العربيات. انا جايبه له بصوا العربيات دي عشان هو بيحب العربيات قوي. خلاص كده يا حلوين خلصت المشتريات وخلصت الحاجات، ويا رب الاسعار تكون عجبتكم. جبت شويه حاجات حلوه بصراحه للولاد تتحط في اوضتهم وفي بوكسات اللعب وتلهيهم شويه، عشان طبعا انتوا عارفين الاطفال بتحب اللعب وكده، وانا ولادي كان عندهم لعب كتير جدا فوق الوصف، فالحمد لله ربنا عوضهم. وكل فتره كده كل شهر ان شاء الله انزل اجيب لهم شويه من دول عشان يبقى عندهم كميه اللعب اللي هم محتاجينها، خصوصا ان سادن وسيمو بيحبوا الالعاب. بس جبت الحاجات دي منين يا حلوين؟ جمله بالاسعار الرائعه دي جبتها من حاره اليهود. عارفين حاره اليهود؟ هي اسمها كده حاره اليهود. تسالوا على حاره اليهود بتلاقوا فيها كل محلات اللي هناك جمله بتبيع بسعر الجمله. نفس الحاجات اللي بتنزل في المحلات اللي بنشتريها في المولات
هي نفس الحاجات. بصوا الدبدوب ده انا شايفاه في محل قبل كده ب 350 جنيه، جايباه ب 170 جنيه جمله. اوكي، بس المحلات في بحاره اليهود ما فيهاش فصال، لان انتوا شايفين الاسعار اصلا ببلاش. فهي تروحوا تشتروا الحاجه بسعرها، استحاله تقولوا نزلي جنيه، استحاله هينزلك في حاجه، لان هما بيبيعوا فعلا بسعر الجمله. فالحاجه اللي تلاقوها يعني مثلا ده ب 34 جنيه، لو قلت له خليه ب 30 مش هيرضى، فاهمه؟ فال 4 جنيه هما بيبقوا حاسبين بالظبط عشان يطلعوا مكسبهم في القطعه، فمش هينزل لك جنيه لو معكيش جنيه. لان انا كنت بشتري حاجه من الالعاب وما كانش معايا جنيه، فهو كان الحساب مش عارفه 36 حاجه زي كده، فقلت له انا مش معايا جنيه، فقال لي طب شوفي فكه معاكي، قلت له معيش غير 200 جنيه، ففكلي ال 200 جنيه عشان ياخد الجنيه. فده اللي بيخليني اقول لكم كده، فكيت 200 جنيه عشان ياخد منها جنيه. انتوا متخيلين؟ بيقول لي انا لو اديتها لك لو ما خدتش الجنيه انا هخسر، فاهمين؟ فهي الاسعار بصراحه مش محتاجه فصال، والحاجات رائعه هناك، والماتيريال والخامات تحفه. لو الخامات دي مش عجباني استحاله اجيب الحاجات دي للعيال، فاهمين؟ لكن لا، البلاستيك كويس، والدباديب خامتها حلوه وفايبر، مش محشيه مثلا قطن ولا حاجات مكلكعه، لا هي فايبر، تمسكوها كده بصوا فايبر، مش حاجات مكلكعه، بصوا فايبر خالص. بصوا الدبدوب ما فيهاش يعني، وقطيفه من بره، يعني ما لقيتش بصراحه فرق ما بينها وما بين اللي بنشتريها من المولات. عرفت ان كل محلات الالعاب اللي بتشتري العاب بتروح تشتري الحاجات دي بالجمله هناك وتبيعها لنا احنا باسعار دبل. يعني ده استحاله نشتريه من محل عادي ب 34 جنيه وفايبر برضو، فده اقل حاجه ممكن تجيبوه من المحل العادي ب 100 جنيه او ب 100 وحاجه او اكتر، انا ما اعرفش، ما سالتش عليه قبل كده، بس كلمه 34 جنيه تخض، فاهمين؟ فاللي عايز يجيب هديه عيد ميلاد، في مناسبه، حد عايز يجيب لاطفال هديه، حد عنده مشروع حضانه وعايز يشتري العاب للحضانه وحاجات زي كده، زي الحصان اللي انا جايباه لسيمون، كل الحاجات دي هناك يا جماعه تعتبر ببلاش. اي حد نفسه يتشجع يفتح بيزنس العاب اطفال او حاجه، ربنا يسهل للجميع، ممكن تروحوا تشتروا الحاجات من هناك جمله وتفتحوا مشروع وربنا يرزقكم بيه، فاهمين؟ فانا قلت افيدكم واستفاد، انا استفدت بصراحه، جبت لولادي العاب كميه ودفعت مبلغ يعني مش وحش بالنسبه لي، يعني مبلغ حلو، مش اللي هو دفع اوفر وجايبه حاجات بفلوس اوفر، لا الحمد لله. فطبعا انا قلت اقول لكم، وخلاص كده خلصت المشتريات وخلص الفيديو، ويا رب اكون افدتكم النهارده، ويا رب تكون مشترياتي عجبتكم. انتظروا بقى الفيديو الجاي ان شاء الله، هنبتدي نرص الحاجات دي في اوضه سدن، نحط الديكور ونلزق البوسترات بتاعت اللي هي الفازات والحاجات دي مع بعض، ونختار ايه هيتحط فين وايه اللي يمشي مع ايه، ويا رب تعجبكم. وهقول لكم دمتم بخير واشوفكم على الف خير. معلش ولادي اتلهوا في اللعب طبعا، اللي بيلعب بالكوره واللي بيلعب بالهاجي واجي واللي بيلعب بالعربيات، وسدن قاعده، فيا رب يفرحهم على طول. وهقول لكم دمتم بخير، واللي ما حطش لايك يحط لايك، واشوفكم على خير يا حلوين، باي.